دلوقتي. اه. بص عندي كام برنامج؟ 9. انا هشرح لك برامج هشرح لك اللوحه. رقم واحد ده الايكو، ده اقتصادي في الكهرباء والميه، بس وقته طويل شويه، بيقعد 4 ساعات. ماشي. 4 ساعات بس ممكن نقلل وقته. رقم 2 درجه حرارته كام؟ 65. ده بقى بتاع الحلل، الحاجه المتسخه قوي اختار رقم 2. مع رقم 2 مثلا ما تحطش بلاستيكات او اه. كوبايات خفيفه. اه. شغلك اليوم هيبقى يا 1 يا 3، امم. عشان درجه حرارتهم ايه متوسطه يعني كويسه. اما الاثنين ده درجة درجه حرارته حراره عالية. عاليه. اه. 4 و5 بتوع الحاجات الخفيفه، كوبايات كاسات، بس 5 من غير مجفف، ما فيهوش مجفف، يعني كل البرامج بتنشف ما عدا كام؟ ما عدا ما عدا 5. 5. 6 ده بص مرسوم عليه رسمه الهلال ده. اه. ده اسمه البرنامج الليلي، بيبقى صوته هادي شويه يعني عشان لو بالليل هتستخدمه. يعني احط مثلا فيه ايه؟ مثلا احط اي فيه حاجه، حلل كل حاجه عادي. او احط حلل عادي عادي؟ حلقه عادي ماشي. 7 ده من افضل البرامج في الغساله. 7 ده برنامج تعقيم، بيغسل ويعقم. ماشي. يعني لو عايز تعقم الحاجه اختار رقم ايه؟ 7. 7. 8 ده بيقعد 10 دقايق، ده برنامج شطف، بيشطف بس بيقعد 10 دقايق. ده قبل الغسيل، يعني لو مش منضفه الحاجه كويس على الحوض حطيها الاول تتشطف بالميه بس، وبعد كده تختاري ايه؟ اي برنامج. اه. 9 تنظيف للغساله، كل فتره بتعملي دوره خل. ولازم يبقى ليها دورة خل؟ اصلا انا دوره خل بسمع مثلا بيبقى في مسحوق للغساله. للغسال. بتجيب عادي، هو المسحوق هو الخل. خل. الناس ماشي. اعمل بتستخدم. خل ازاي بقى؟ بص بتدلقي الكوبايتين خل في الارض عادي جوه في ماشي. الارضيه، وتشغلي الغساله. اه. تختاري رقم 9 من البي. اه. 9 وتدوسي ستارت. هي البرامج دي اللي هي ما انا البي؟ هقول ما انا هقول لك بقى دلوقتي. بص انت شغلك كله هيبقى ايه؟ اول حاجه ده التشغيل. امم. البي اللي هو البرامج من 1 لحد 9 اللي احنا شرحناه. اه. من 1 لحد اه. 9. 1 2 3 زي ما انا عاوز. ايوه. اه. اه. انا مثلا اخترت دلوقتي مثلا كام؟ 1. 1. الزرار اللي جنبه ده لو عاوزه، بص مرسوم رسمه الرفين اللي موجودين في الغساله اهو. الرفين اهو. ايوه. اه. 1 بس كده هو اللي هيشتغل. اه. اللي تحت. طب كده 2 هو 2. بس اللي هيشتغل اللي فوق. اه. انا ما جيتش جنب الزرار ده، الرفين شغالين. ماشي. تمام، يعني ده في حاله لو حضرتك عايزه تشغلي رف واحد. ايوه دوس عليه، لكن لو عايزه الرفين ما يشتغلوا تجيش مش جنبه. هدوس. اه. الزرار ده، شايف البرنامج اللي احنا اخترناه ده بيقعد قد ايه؟ 3 ساعات 56 56 دقيقة. دقيقة. هدوس على الزرار ده بيختصر وقت البرنامج، نزل حوالي ساعة ونص اهو. اه. ماشي. تمام. الزرار ده بيعمل لك تجفيف اضافي. هو اصلا البرنامج بيجفف، لو عايز الحاجة تنضف تتجفف اكتر دوس هنا. اللي بعده ده لو هتستخدم القرص دي. يعني لو هتستخدمي مسحوق بودر مش هتيجي جنب الزرار ده، هتستخدمي القرص ده هتدوس عليه. ثواني معلش. ده البروجرام اللي بختار ده البرنامج اللي بختار منه ايه؟ البرنامج اللي انا عاوزه. الزرار اللي انا بختار منه البرنامج اللي انا عاوزه. ده لو عاوز اشغل رف واحد اللي هو اللي تحت او الرف اللي فوق او اوف كده يبقى الرفين شغالين. ده بيقلل وقت البرنامج، بيختصر وقت البرنامج، بس بتبقى برضو النظافه هي. ده بيعمل لي تجفيف اضافي. ده لو عايز اعمل مجفف اضافي للبرنامج. اللي جنبه ده لو هستخدم الاقراص هدوس عليه، اللي هي الاقراص اللي جايبها اللي معايا. طب هتستخدمي المسحوق بودر اللي جنبه ده او الازازه الكبيره ما تجيش جنب ده. ماشي. اللي بعده ده تايمر اللي هو يعني بص لو مش عاوزه تشغليها دلوقتي كده الغساله هتشتغل بعد نص ساعه، تشتغل لوحدها بعد ساعه. تشتغل امتى كده اظبط. انا نازله مشوار مثلا وعايزه تظبطيها كده هتشتغل بعد 10 ساعات لوحدها. دي كده 10 كده 10 ساعات. اصل مكتوب فور بالمقلوب. هورس. تمام كده اوف كده ايه. لغيت التايمر. وبعد ما ادوس عليها ادوس على ستارت. فين ستارت؟ اخر واحد. يعني هو اول زرار، وبعد ما بظبط كل حاجه بعمل ايه اوكي بقى عشان الغساله تسحب ميه. يعني انا خلاص دلوقتي هغسل اروح دايسه على ده باور، اختاري البرنامج بعد كده تعمل ايه؟ ستارت. شفت لمبه الملح طفت عشان حطينا ايه؟ ملح. طب الزيت ما حط عشان ما فيش زيت. هنحط القرص برضه هتفضل منور عادي. طيب ثواني بقى، ايه احسن مسحوق بقى حضرتك قلت عليه؟ لودفيك حلو جدا. جميل جدا. طب غالي اصلا. وفيري؟ لا لودفيك احسن. لودفيك احسن من كل حاجه. اللي هو اللي انا جايباه ده الفينش حلو قوي. انت جايبه انضف انواع على فكره، يعني جايبه اللودفيك والفينش انضف نوعين. طب والملح والزيت اجيبهم انضف انواع ايه برضه؟ هو اللودفيك والفينش. خليك في اللودفيك اسعاره معقوله يعني. طيب ماشي. لو انا دلوقتي برضو عايزه احميها من اي صدى او اي حاجه هتلاقي زي ما قلت لك اعملها مربع رخام ده لما تيجي تجيبيها بقى. لما تيجي تدخليها جوه هعمل الرخامه بس الناحيه دي هنا كده. هنا بس كده صح؟ لا المربع اللي جوه ده اللي هو على قد الغساله. ما عشان ابقى اطلعها. ما انت تسحبيها من على الرخامه بقى.
لا سيبني اخد حاجه في ودنك ولا حاجه. طب ما عشان مش هيبقى فيه مساحه. معاك. ولو انا عايزه تزودي حاجه وهي شغاله مثلا. اعمل ايه؟ استني لما تسحب الميه طيب. ماشي. او عموما خلاص عادي. هي شغاله دلوقتي. هتوقفي هتعملي كده. ايقاف مؤقت. لما تلاقي اللمبه بتنور وتطفي كده. وتفتحي تزودي اي حاجه. تقفلي تاني. وتدوسي. طب واللي حضرتك قلت عليه بقى السنون ديت؟ قولها لي تاني معلش. طبعا الاطباق على صفر. والحله المقلوبه على وشها. ودي لما بحط الحله بقفل على الحله بيها كده. نسيتي تعمليها عادي مفيش مشكله. ودي بتتفتح لو ما عندكيش حلل وعندك ايه اطباق كتير. وفوق الكوبايات مقلوبه على وشها. جوه هنا الاطباق الصغيره ما عندكيش اطباق صغيره بتتقفل دول ونحط ايه مكان الكوبايات. كوبايات. ودي ممكن احط هنا معالق زي ما حضرتك قلت. وممكن تنامي المعلقه كده على وشها. والحركه بقى اللي حضرتك عملتها لو الحاجه تحت كبيره ارفع وانزل من القفل كده. ارفع عادي وانزل من القفل كده. ماشي. ولو انا عايزه اخلع انضف الفلتر والحاجات دي بخلعه عادي زي ما حضرتك. بكره شمال انضفه واحطه تاني. وده الملح. ده الملح. وهنا الزيت. هنا الزيت. وهنا المسحوق او القرص. طب اعرف ازاي ان علبه الزيت اتملت للاخر او كده خلاص استنى لحد ما تلاقي الزيت طفى. بص لما بتشغلي غساله مثلا لو اخترت اي برنامج بعد ما شغلتيه مثلا مش عاوزه تكملي الدوره اللي اشتغل دي. تدوسي دوسه طويله كده. بص البرنامج كده وقته قد ايه؟ ساعتين يعني 3 ساعات يعتبر. لو دوست دوسه طويله لغى البرنامج بعد دقيقتين. وصرف الميه. ويصرف الميه وكل حاجه. والامان. طب والامان بتاع الاطفال؟ هو ده. بعد ما بتشغلي الغساله تعملي 3 خطوات اللي احنا قلنا عليهم عادي. الباور والبرنامج وتشغلي. تيجي على المفتاح الرابع ده. تدوس عليه دوسه طويله. ماشي. يعمل لك مفتاح كده. خلاص عشان ما نلعبش في الزرار. ماشي. بس كده. بدأتي؟ بص عندي كام برنامج؟ 9. انا هشرح لك الرابع كده هشرح لك اللوحه. رقم 1 ده الايكو ده اقتصادي في الكهرباء والميه بس وقته طويل شويه بيقعد 4 ساعات. ماشي. 4 ساعات بس ممكن نقلل وقته. رقم 2 درجه حرارته كام؟ 65. ده بقى بتاع الحلال الحاجه المتسخه قوي اختار رقم 2. مع رقم 2 مثلا ما تحطيش بلاستيكات او كوبايات خفيفه. شغلك اليوم هيبقى يا 1 يا 3 عشان درجه حرارته متوسطه يعني كويسه. اما الاثنين ده درجه حرارته عاليه. 4 و5 بتوع الحاجات الخفيفه كوبايات كاسات بس 5 من غير مجفف ما فيهوش مجفف يعني كل البرامج بتنشف ما عدا كام؟ ما عدا 5. ما عدا 5. 6 ده بص مرسوم عليه رسمه الهلال ده. ده اسمه البرنامج الليلي بيبقى صوته هادي شويه يعني عشان لو بالليل هتستخدمه. يعني احط مثلا فيه ايه مثلا احط فيه اي حاجه كل حاجه عادي. واحط حلل عادي. عادي عادي ماشي. 7 ده من افضل البرامج في الغساله. 7 ده برنامج تعقيم بيغسل ويعقم. ماشي. لو عايزه تعقمي الحاجه اختاري رقم ايه؟ 7. 8 ده بيقعد 10 دقايق. ده برنامج شطف. بيشطف بس بيقعد 10 دقايق. ده قبل الغسيل يعني لو مش منضفه الحاجه كويس على الحوض حطيها الاول تتشطف بالميه بس وبعد كده تختاري ايه؟ اي برنامج. 9 تنظيف للغساله كل فتره بتعملي دوره خل. ولازم يبقى ليها دوره خل. اصلا انا بسمع مثلا بيبقى في مسحوق للغساله. عادي هو المسحوق هو الخل. مش اعمل الخل ازاي بقى؟ بص بتدلقي الكوبايتين خل في الارض عادي جوه. في الارضيه. وتشغلي الغساله. تختاري رقم 9 من البي. 9 وتدوسي ستارت. هي البرامج دي اللي هي البي. ما انا هقول لك بقى دلوقتي. بص انت شغلك كله هيبقى ايه؟ اول حاجه ده التشغيل. البي اللي هو البرامج من 1 لحد 9 اللي احنا شرحناه. من 1 لحد 9. 1 2 3 زي ما انا عاوز. ايوه. انا مثلا اخترت دلوقتي مثلا كام؟ 1. الزرار اللي جنبه ده لو عاوزه بص مرسوم رسمه الرفين اللي موجودين في الغساله. الرفين اهو. ايوه. 1 بس كده هو اللي هيشتغل. اللي تحت. طب كده 2 هو بس اللي هيشتغل اللي فوق. انا ما جيتش جنب الزرار ده الرفين شغالين. ماشي. تمام يعني ده في حاله لو حضرتك عايزه تشغلي رف واحد. ايوه دوس عليه لكن لو عايزه الرفين يشتغلوا مش هدوس. الزرار ده شايف البرنامج اللي احنا اخترناه ده بيقعد قد ايه؟ 3 ساعات 56 دقيقه. هدوس على الزرار ده بيختصر وقت البرنامج نزل حوالي ساعه ونص. ماشي. تمام. الزرار ده بيعمل لك تجفيف اضافي. هو اصلا البرنامج بيجفف
لو عايز الحاجه تنضف تتجفف اكتر دوس هنا. اه. اللي بعده ده لو هتستخدم القرص دي، يعني لو هتستخدم مسحوق بودر مش هتيجي جنب الزرار ده، هتستخدم القرص ده هتدوس عليه. ثواني معلش. ده البروجرام اللي بختار ده البرنامج اللي بختار منه ايه، البرنامج اللي انا عاوزه. الزرار اللي انا بختار منه البرنامج اللي انا عاوزه. ده لو عاوز اشغل رف واحد اللي هو اللي تحت او الرف اللي فوق او اوف كده يبقى كده مختار الرفين الاثنين. ده بيقلل وقت البرنامج، بيختصر وقت البرنامج. بس بتبقى برضو النظافه هي اه. ده بيعمل لي تجفيف اضافي. ده لو عايز اعمل مجفف اضافي للبرنامج. اللي جنبه ده لو هستخدم الاقراص هدوس عليه، اللي هي الاقراص اللي جايبها اللي معايا. طب هتستخدم المسحوق باودر اللي جنبه ده او الازازه الكبيره ما تجيش جنب ده. ماشي. اللي بعده ده تايمر اللي هو يعني بص، لو مش عاوزه تشغليها دلوقتي كده الغساله هتشتغل بعد نص ساعه، تشتغل لوحدها بعد ساعه. تشتغل امتى كده اظبط، انا نازله مشوار مثلا وعاوزه تظبطيها كده هتشتغل بعد 10 ساعات لوحدها. دي كده 10 كده 10 ساعات. اصل مكتوب فور بالمقلوب. هورس. تمام كده اوف كده ايه، لغيت التايمر. وبعد ما ادوس عليها ادوس على ستارت. فين ستارت؟ اخر واحد. هنا هو ده اول زرار، وبعد ما بظبط كل حاجه بعمل ايه اوكي بقى عشان الغساله تسحب ميه. يعني انا خلاص دلوقتي هغسل اروح دايسه على ده باور، تختاري البرنامج بعد كده تعمل ايه ستارت. شفت لمبه الملح طفت عشان حطينا ايه ملح. طب الزيت ما حط عشان ما فيش زيت. هنحط القرص برضه هتفضل منور عادي. طيب ثواني بقى، ايه احسن مسحوق بقى حضرتك قلت عليه؟ لودفيك حلو جدا. جميل جدا. طب وفيري. لا لودفيك احسن. لودفيك احسن من كل حاجه اللي هو اللي انا جايباه ده. الفينش حلو قوي. انت جايبه انضف انواع على فكره، يعني جايبه اللودفيك والفينش انضف انواعين. طب والملح والزيت اجيبهم انضف انواع ايه برضه؟ هو لودفيك والفينش. لودفيك وفينش. خليك في لودفيك اسعاره معقوله يعني. طيب ماشي، لو انا دلوقتي برضو عايزه احميها من اي صدى او اي حاجه هتلاقي زي ما قلت لك اعملها مربع رخام ده لما تيجي تجيبيها بقى، لما تيجي تدخليها جوه. هعمل الرخامه بس الناحيه دي هنا كده، هنا بس كده صح؟ المربع اللي جوه ده اللي هو على قد الغساله، ما عشان ابقى اطلعها. ما انت تسحبيها من على الرخامه بقى. طب ما عشان مش هيبقى فيه مساحه. ولو انا عايزه تزودي حاجه وهي شغاله مثلا اعمل ايه؟ استني لما تسحب الميه طيب. ماشي. عموما خلاص عادي هي شغاله دلوقتي. هتوقفي هتعملي كده ايقاف مؤقت. لما تلاقي اللمبه بتنور وتطفي كده وتفتحي تزودي اي حاجه تقفلي تاني وتدوسي. طب واللي حضرتك قلت عليه بقى السنون ديت قولها لي تاني معلش. طبعا الاطباق على صفر والحله المقلوبه على وشها. ودي لما بحط الحله بقفل على الحله بيها كده. نسيتي تعمليها عادي مفيش مشكله. ودي بتتفتح لو ما عندكيش حلل وعندك ايه اطباق كتير. وفوق الكوبايات مقلوبه على وشها. جوه هنا الاطباق الصغيره ما عندكيش اطباق صغيره بتتقفل دول ونحط ايه مكان الكوبايات. كوبايات. ودي ممكن احط هنا معالق زي ما حضرتك قلت. وممكن تنيمي المعلقه على وشها. والحركه بقى اللي حضرتك عملتها لو الحاجه تحت كبيره ارفع وانزل من القفل كده. ارفع عادي وانزل من القفل كده. ماشي. ولو انا عايزه اخلع انضف الفلتر والحاجات دي بخلعه عادي زي ما حضرتك. بكره شمال انضفه واحطه تاني. وده الملح. ده الملح. وهنا الزيت. هنا الزيت. وهنا المسحوق او القرص. طب اعرف ازاي ان علبه الزيت اتملت للاخر او كده خلاص استنى لحد ما تلاقي الزيت طفى. لما بتشغلي غساله مثلا لو اخترت اي برنامج بعد ما شغلتيه مثلا مش عاوزه تكملي الدوره اللي اشتغل دي تدوسي دوسه طويله كده. بص البرنامج كده وقته قد ايه؟ ساعتين يعني 3 ساعات يعتبر. لو دوسه طويله لغى البرنامج بقى دقيقتين. وصرف الميه ويصرف الميه وكل حاجه. والامان بتاع الاطفال هو ده. بعد ما بتشغلي الغساله تعملي 3 خطوات اللي احنا قلنا عليهم عادي، الباور والبرنامج وتشغلي. تيجي على المفتاح الرابع ده تدوس عليه دوسه طويله. ماشي. يعمل لك مفتاح كده. خلاص عشان ما نلعبش على الزرار. ماشي. بس كده.